خداحافظ. خد امين. اللي شلون يا فيصل تقول هالكلام؟ شلون انساها؟ احد ينسى روحه، احد ينسى حياته. صدقني يا فيصل، لما انام تطلع لي بالحلم، ما اقدر انساها. لا ما اقدر انساها يا فيصل. حمد اخويا حمد. نعم ذبحتني. حمد قول اللي عندك، قول. صدقني اخويا حمد، صدقني اخويا. رحمك الله، يدك الله يصلح بالك. صدقني اخويا حمد، خلي الزمن كفيل انه يعالج حبك وينسيك هدى. اخويا حمد. نعم يا اخويا فيصل، نعم قول اللي عندك. اخويا حمد، انا ما ابيك تنساها، ما اقول لك انساها، بس اللي اقصده انك لا تفكر فيها، لا تفكر فيها يا فيصل. هذا وانت اخوي التوأم. حمد ما ابيك تفكر فيها. يا هذا وانت اخوي التوأم، حرام عليك تقول لي هالكلام هذا. قاعد تقول لي نفس الشيء، تقول لي انساها، بس يعني لا تحاول تفكر فيها. شلون نفس الشيء؟ صبة حقنا لبن. لا مش فيها من بالك يا اخوي. حمد. نعم. واخرب. حمد شنو فيك يا ولادي؟ شنو فيك؟ ايش فيك؟ لا تبكي، لا تبكي يا ولادي. صار لك اسبوعين ما اكلت لقمه وانت محسن اللحيه يا ولادي. اكل. لا اكل يا ولادي، حرام عليك وانا امك. لا على الاقل ما اكل، ما اكل، بس على الاقل احسن اللحيه عشان لما تشوفني هدى تشوفني بمنظر حلو. الله حل ايامك يا اخوي حمد. انا عندي شيء. ما اقدر يمه، ما اقدر اكل، ما اقدر. شلون اكل يمه وانا لما اخذ لقمة العيش اتخيل كل حبة عيش ايه اشوفها بالمرق، بالسمك، باللحم، تطلع لي في كل مكان. لا، أنا لازم أكون أقوى من الموقف هذا وما آكل عشان هدى. ما أقدر أنساها، ما أقدر. لا يا يما، لا تبكي، لا تبكي يا حمد، لا تبكي، حرام عليك. روح، لا تبكي. الحين أكل، أكل وقت الغداء وبعدين تذكرها. لا يا حمد. نعم يبا. تعال عندي، لما تواجهني، لما تكلمني واجهني. لا تصارخ، لا تصارخ في وجهي، لا تصارخ. لا يا ولدي يا حمد. نعم يا يبا. لازم تشوف لك حل لمشكلتك، وهذه زوجتك وانت طلقتها. سمعت شلون؟ عيش عيشة سعيدة ولا دور لك غيرها. لا مستحيل، لا مستحيل. استغفر الله، مستحيل. قم يا ولدي، مستحيل. هذا آخر شيء أفكر فيه إنك أنت تدور لي واحدة ثانية. يا فيصل. سمي يبا. عاوني على أخوك حمد. إحنا مش إخوان بس توأم. ليش ما قالتك الوالدة يا يبا؟ هن مش اخوان بس. يبا انا حاولت معاه كذا مرة يا يبا، لكن ماكو فايده، ماكو فايده، عيست يا يبا ماكو فايده. بس ارجع واقول لك شغله واحدة بس، شغله واحدة بس. انا اقول خلوا الزمن يكون كفيل انه ينسي حمد هدى ويرجع ياكل، يرجع ياكل يا يبا. انا عندي خوش فكرة. شو رايك يمه؟ عفا يا ولادي، عفا عليك يا ولادي، شاطر. انا عندي خوش فكرة. قول يا يمه. ايش رايك يا حمد نزوجك بنت ييراننا سكينة؟ لا لا خلاص. يما. لا لا يما وقعيني عن بطني. لا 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 لا، أنا آخذ سكينة هدى اللي تزوجتها عمرها بحياتها ما قطت ولا بدلية، لكن سكينة هذه لا، طول عمرها تقط بدلية. بدلية. خلاص. ايش فيها سكينة يا حمد؟ إيه، تقط بدليات. يعني الوالدة مقصرة يا حمد، مقصرة. ايش قصدك؟ ايش قصدك؟ اكو شيء يمه. يلا خلاص خلاص يا جماعة، خلي الموضوع علي وانا اشوف لك واحدة غيرها. خلاص شورك وهداية الله. يمه يبا خلاص، راح النصيبة سالم، توكل على الله. خلاص. صح لسانك، صح لسانك. يا حمد. نعم. حمد. نعم. يمه يبا. انا ابوك، انا ابوك، ما تشوفني انت، انا ابوك. يبا ايش فيك وانا ابوك؟ انا اقول خلوا الزمن يكون كفيل ينسي حمد هدى ويرجع ياكل، يرجع ياكل، يرجع ياكل. لا، راحت عن بالكم شغلة واحدة بس، لا تنسون، لا تنسون احنا في شهر رمضان. يا مال، أو يا مال، يا مال، يا حمد، يا حمد خلك من هدى، يا حمد خلك من هدى وخلك مع سكينة. هلا يا حمد خلك مع سكينة. البدليات، البدليات، البدليات تعدل يا حمد. مسكين مسكين الله كتب لك سكينة. الله يرحمك، الله يرحمك يا حمد.